اسمع اسمع، هذا امر يعنيك، هذا راه تبون. دائما نقولها ونزيد نكررها، الجزائريات والجزائريين في قلوبهم مرض. هذه واحده، اثنين. نعطيك مثال، الشباب تاعنا ناس تاع شر، شرارين. صافي يلا صافي. اكتب اكتب مروكي، اجبد ورقه وستيلو واكتب، اسمع القرارات نتاع سيدك تبون واش قال. الجزائر من زمان وهي عايشه في الضبابيه. الله اكبر، فتح الله الابصار، المعقول. ولكن في تحسن نسبي. احنا عشنا مرحله فوضى. السبب والله ما عرفنا السبب والله. مسيرات ودبابات وكذا، والخبز ما كانش، والمدارس ما كانش، والماء ما كانش، والكهرباء ما كانش. عرضنا هنا هذا الشيء اللي قلنا. احنا شنو نقولوا؟ نقولوا من القلب، ما هو لا امتحان لغوي ولا كذا. اش غادي، ما كاين مشكل. الجزائر انا في 47 مليون جزائري. تبارك الله. وحنا نتمشى بالارقام، ما نتمشاش بالشعارات. عندنا ما كايناش، هبط تعرف. تهنينا، خلي السرجان بوشعيب يعاود لينا. ايوا. في بعض الاحيان ما عندناش ارقام حقيقيه. اي ما كانش عندك المترو. ما عندناش، ماشي ما عندناش، عندنا شكون ساكن وين ساكن. لا كيبان لي غنضرب مو بواحد. لا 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 لا، غندقدق مو الحياه ديالو. وعلاه سنة 2027 الجزائر تكون جزائر أخرى إن شاء الله. ان شاء الله بربي. رانا نقترب بخطى ثابتة أولا، وبمشاريع اللي ما كانش يفكر فيها حتى واحد. واو واو واو، فعلا واو واو. كان دوك نديروا ناس شباب ب les drones في البلدية. هذا ماشي تعطيه، برافو. الدولة الجزائرية من أضعف ما يكون ماديا، ولكن كثافة سكانية قوية، لازمك الدرون يطلع يحسب المساحة ويقول لك هذا الإنتاج ليكم. ناضي.